عليكم، محدثكم فهد الفهود والشعلي. يعني دورنا مكان نكشت فيه، بدنا نشوف مكان جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا احنا وصلنا مكاننا. شوف الشباب طينا شغلنا. شاي والقهوة. نطرين الفحم يشب. ياك الله فهد الفهود. يا هلا بالشعلي. هلا والله. شوفوا خضار تبارك الرحمن. أرض مربعة. ما شاء الله. شو المكان؟ والله مكان عجيب. الفصلي ولا اروع. هذا الطيب الغالي. القهوة تقلب. هنين شاي قاعد يفور. وعقب العيش عندنا هني الخضرة. وهني الربيان ترقبوا الطبخة. من شاينا وقهوتنا. هذا العيش الابيض، عيش مشخور. هنا التكملة عندنا صندوقها البيض. وهذا الصوص الاساسي اللي بالطبخة. هذا العيش تقريبا نشف ماية. نحطنا ربيان. والحين وقت البصل. ايدك نحمسها قليلا مع صوص اللذاذة ومع الحماسنك. نحمس البصل والربيان والصوص. ننتقل حق الخضرة. كفو يا الشعب. كفو كفو كفو. الخلطة اللي سويناها اللي هي الربيان مع البصل مع الصويا، طبعا نوعين من الصويا صوص، مع الليزر المقطع مع الفاصوليا والذرة. كسرنا بيضتين هني على الخلطة. ناطرين البيض بس يستوي. كذا شبه استوى الحين. شفنا الصحن الأول، نشوف الصحن الثاني. نقول بسم الله حق الربع، خلي يجربون. في طبقين زيادة حقي وحق صديق الشعلي. هاي طبختنا استوت. نسكر الشولة ونجيبها بيني وبين الشعلي اللي ماسك الكاميرا. طبعا شوفوا الكفاش الوان. اي نعم. الاكله هذه لازم قفشه، لا تقولوا لي بالايد. شوفوا شوفوا روعه المنظر. هذه الاكله اسمها كابتكون، اكله تايلنديه. وان شاء الله نكون وثقنا الطريقه كامله من البدايه للنهايه. والحين راح نخليكم عشان راح نقول بسم الله. بسم الله. انا ودي اقول له تعال ابي فر. وعقب هالغدا القهوه طيبه. يا سلام. الفصل هنا. تفضل شاي. ايه النصري. ايه حبيبي. شو تسوي؟ اقدع اقدع فهود. تصحيح امتحانات يا طيب. قاعد يصلح امتحانات هناك، يدرس نص البر. عشان تعرفون هواية البر موجودة موجودة. حتى لو عنده شغل قاعد يجي البر ويكمل شغله اللي بالديرة. يكافح يكافح. يكافح. اقدع اقدع اقدع. الجدول الطيب. وين قهوتي؟ قهوتك كايف عليك. شوف شوف لازم نهد التصوير يا الحبيب ولا؟ ما بي صمام قلبي انفجر وانت ما انت بداري جالس في داري لحالي ويا حالي. ما يسرك من بعد هجرانك ادري انه صعب لكن مو بيدي العيب فيك يا لاعب. افكاري سجلت هدف زاويته تسعينيه
اشجاني واشجاني من غير التعب وضيقت افكار. ومن هنا نمشي شغلنا ونسري. يعطيك العافية. يعطيك بعد قلبي. يا هلا يا هلا. خلي مكاننا نظيف. شغلنا كله.